السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت بعض المقتبسات وبينت بعض الأحداث عن معايير صدق المسيح الموعود عليه السلام. وسأذكر بعضها الآخر اليوم. لقد رفع الدكتور هنري مارتن كلارك قضية اتهم فيها المسيح الموعود عليه السلام بمحاولة القتل، وكانت قضية في غاية الخطورة لدرجة كانت هناك إمكانية لإدانته عليه السلام بالشنق. فيقول عليه السلام في ذكر قضية رفعها اليهود على عيسى عليه السلام في محكمة الروم، وذكر أن القضية من النوع نفسه رفعت ضده أيضا، فقال: القضية التي رفعت ضد المسيح عليه السلام كانت من قبل اليهود، وأما القضية التي رفعت علي في هذه السلطنة فكان رافعها قسيس محترم وهو الدكتور أيضا، أي الدكتور مارتن كلارك، الذي رفع علي قضية زائفة متهما إياي بنية القتل، وهيأ الشهادات أيضا، حتى إن الشيخ أبا سعيد محمد حسين البطالوي، وهو عدو لدود لجماعتي، حضر المحكمة للإدلاء بالشهادة، وشهد ضدي بكل ما في وسعه، وبذل قصارى جهده لإثبات القضية ضدي. كانت القضية مطروحة أمام الكابتن دوغلاس، نائب المفوض في محافظة غورداسبور، الذي ربما يشتغل حاليا في مدينة شملة، كان قد نقل إلى هنالك. لقد عرضت عليه القضية بشكل قوي ومرتب، وأدلي ضدي بالشهادات بكل قوة وشدة، ولم يكن لأي من الملمين بالأمور القانونية والرأي السديد أن يتخيل تبرئتي في هذه الحالة. كان واقع الحال والظروف مواتية لأحول إلى المحكمة العليا ويحكم علي بالموت أو النفي من البلاد، أي كان بالإمكان أن أدان بالسجن المؤبد. ولكن الله تعالى كما أخبرني برفع القضية ضدي، كذلك أخبرني قبل الأوان ببراءتي، وكان عدد كبير من أفراد جماعتي مطلعين على هذه النبوءة. على أي حال، حين وصلت القضية مرحلة استيقن فيها الأعداء والمعارضون أن المفوض سيحولني إلى المحكمة العليا حتما، عندها قال القاضي دوغلاس لضابط الشرطة: إن حدسي يخبرني أن القضية زائفة، أي لم يستيقن القاضي بصدق القضية، وتأبى فراستي أن يكون المتهم قد حاول ذلك فعلا، وأرسل شخصا لقتل الدكتور كلارك.
فعليك أن تحقق فيها من جديد. قد ألقى الله في قلب القاضي أن يقول لضابط الشرطة أن يحقق في الموضوع مرة أخرى. في ذلك الوقت لم يكن جميع معارضي عاكفين على نسج أنواع المكايد والمؤامرات ضدي فحسب، بل انصرف الذين كانوا يدعون استجابة أدعيتهم إلى الأدعية. ما كانوا يقومون بالسعي فقط، بل كانوا يدعون الله أيضا، ودعوا متضرعين أشد التضرع لأعاقب. ولكن من يستطيع مقاومة الله؟ أعرف جيدا أن بعض التوصيات أيضا قد وصلت إلى الكابتن دوغلاس، ولكنه كان قاضيا عادلا فقال: لا يمكن أن تصدر مني هذه الدناءة والخسة. فمجمل القول، لما حولت القضية مرة أخرى ليحقق فيها إلى الكابتن ليمار شند، استدعى عبد الحميد وطلب منه أن يقول الحق والصدق تماما. أعاد عبد الحميد القصة نفسها التي سردها أمام النائب المفوض من قبل، وقد قيل له سلفا بأنك لو قلت شيئا ينافي إفادتك السابقة لعوقبت. فظل يعيد الكلام نفسه، فقال له الكابتن لمارشند بأنك قد قلت هذا الكلام من قبل، ولكن القاضي ليس مطمئنا به لأنك لا تصدق القول. فلما قال له كابتن لمارشند ذلك سقط على قدميه باكيا وقال: أرجو أن تنقذني. فطمأنه الكابتن وقال: هات ما عندك. عندها أماط عبد الحميد اللثام عن وجه الحقيقة، وأقر بكلمات واضحة أنه أكره تحت طائلة التهديد على الإدلاء بما أفاد به من قبل، وقال: الحق أن الميرزا المحترم لم يرسلني قط للقتل. فسر الكابتن بسماع هذه الإفادة كثيرا، وأرسل برقية إلى نائب المفوض قال فيها بأني توصلت إلى حقيقة القضية، فعرضت القضية على محكمة غورداسبور مجددا، حيث استحلف الكابتن لمارشند وأدلى بإفادته المقرونة بالحلف. كنت أرى حينذاك أن النائب المفوض كان سعيدا جدا لإماطة اللثام عن وجه الحقيقة، ومن ناحية أخرى كان غاضبا جدا على المسيحيين الذين أدلوا ضدي بشهادات كاذبة، وقال لي: تستطيع أن ترفع قضية ضدهم. ولكن لما كنت أنفر من القضايا أصلا قلت: لا أريد ذلك، فإن قضيتي مرفوعة في السماء. عندها كتب دوغلاس الحكم على الفور. كان الناس في ذلك اليوم مجتمعين بكثرة، فقال لي عند إعلانه الحكم: مبارك لك، أنت بريء. كنت أرى آنذاك أن عالما كان يعاديني، وهذا ما يحدث حين تعزم الدنيا على الإيذاء فيسعى كل من هب ودب للإيذاء والتعذيب، ولكن الله تعالى ينقذ عباده الصادقين، ولما كنت صادقا فأنقذني. وقد أدلى شخص مثل في هذه القضية وهو مولوي فضل الدين، وكان محاميا من خارج الجماعة، شهادة عن صدق المسيح الموعود عليه السلام وسمو أخلاقه. وقد أورد هذه الشهادة الشيخ يعقوب علي عرفاني في كتابه حياة أحمد، فقال: الحادث الآخر والمتعلق بالأخلاق الفاضلة الذي يؤيد كونه عليه السلام صادقا ويكشف عن مدى حب حضرته عليه السلام للحق ظهر في هذه القضية أيضا. فاسمعوا هذه الرواية بكلمات المرحوم مولوي فضل الدين المحامي، الذي كان صديقا ومعاصرا مخلصا لي، وهو لالا دينا ناث، محرر جريدتي ديش وهندوستان، وكان محرر هاتين الجريدتين، وكان هندوسيا وصديقا للشيخ يعقوب علي عرفاني. يقول: تعرفون قدر ما في قلبي من تعظيم وتبجيل للسيد الميرزا. إنني أرى مكانته ومرتبته عظيمتين جدا، وإن كنت أرى هذا ما قاله المحامي من الناحية النفسية
أنه أخطأ في فهم دعواه، فدعواه غير صادقة في نظري، ولكنه رجل صالح في كل الأحوال، وكان يحتل مكانة سامية من حيث كونه رجلا روحانيا وعظيما. وقد ترسخ هذا الاعتقاد في ذهني بسبب حادث معين. ثم يروي ذلك الحادث قائلا: تعرفون زبدة الحكماء الحكيم غلام نبي، وتعرفون أيضا مولوي فضل الدين المحامي. وقد روى هذا الحادث ذلك الهندوسي المحرر للجريدة، وهو الآن ينقل كلام المولوي فضل الدين، حيث قال: تعرفون مولوي فضل الدين المحامي، كثيرا ما كان يجتمع بعض الأصدقاء في منزل الحكيم مساء، وكنت أيضا أذهب إلى هناك. في يوم من الأيام كان هناك بعض الأصدقاء مجتمعين، وجرى الحديث صدفة عن السيد الميرزا، فبدأ أحدهم بمعارضته، لكن بأسلوب ساقط عن مستوى النبل والأخلاق. يقول ذلك الهندوسي المحرر: فاستشاط المرحوم مولوي فضل الدين غضبا حين سمع ذلك، وقال بحماس بالغ: لست مريدا للسيد الميرزا، ولا أؤمن بدعواه أيا كان السبب في ذلك، لكنني مؤمن بشخصيته العظيمة وعظمة أخلاقه. أنا محام، ويأتيني الناس من فئات مختلفة بشأن القضايا، فقد رأيت آلاف الناس، وشهدت آلافا غيرهم بواسطة محامين آخرين أيضا، فحتى الذين يحسبون صلحاء كبارا، والذين لا يخطر ببال أحد أنهم سيلجؤون إلى أي نوع من الرياء، كانوا إذا رأوا ضرورة لتغيير إفادتهم بموجب المشورة القانونية غيروها دون تردد. غير أنني لم أرى في حياتي كلها سوى السيد الميرزا الذي لم يؤخر قدمه عن جادة الصدق. لقد كنت محاميا له في إحدى قضاياه، وهي قضية القس هنري مارتن كلارك، فاقترحت عليه إفادة قانونية في القضية وعرضتها عليه، فقرأها حضرة الميرزا وقال: إن فيها كذبا. فقلت له: إن إفادة المتهم لا تكون مقرونة بالحلف، والقانون يسمح له أن يدلي بها كما يشاء. فقال المسيح الموعود عليه السلام: إن القانون يجيز أن أقول في الإفادة ما أشاء، ولكن الله تعالى لا يجيز ذلك ولا يسمح أن أكذب، كما أن القانون أيضا لا يريد أن أكذب، فلن أرضى بإفادة هي خلاف الواقع، بل سأقول ما هو الحق والصدق تماما. يقول المحامي المولوي فضل الدين: فقلت لحضرته: إنك تلقي بنفسك إلى التهلكة عمدا. فقال المسيح الموعود عليه السلام: إنما سألقي نفسي في التهلكة عمدا إذا أسخطت ربي بتقديم إفادة قانونية خلاف الواقع جلبا للمنفعة، ولن أفعل هذا مهما حدث. قال السيد لالا دينا ناث محرر الجريدة لشيخ يعقوب علي عرفاني: كان المولوي فضل الدين المحامي يقول: لقد قال حضرة الميرزا هذا الكلام بحماس شديد، ووجهه يفيض جلالا هيبة. فلما سمعت هذا قلت له: أي قال هذا المحامي للمسيح الموعود عليه السلام: إذن لن ينفعك دفاعي عنك شيئا. فقال حضرته: إنني لم أتوهم قط أن دفاعك سينفعني أو دفاع غيرك سينفعني شيئا، ولا أرى أن عداوة أحد ستدمرني، إنما توكلي على الله الذي يرى ما في قلبي، ولم أتخذك محاميا إلى مراعاة للأسباب، لأن هذا هو طريق الأدب، وإني أعلم أنك أمين في عملك، فلذلك وليتك هذا الأمر، أي إنما جعلتك محاميا لي لأن هذا من باب الأخذ بالأسباب الظاهرة، ولكن ليس توكلي عليك. ثم يقول المولوي فضل الدين: فقلت لحضرته مرة أخرى: على كل حال هذا هو اقتراحي،
فقال حضرة الميرزا: كلا، بل إن الإفادة التي أكتبها بيدي فقدمها هي فقط، غير مكترث للنتيجة والمصير، ولا تغير حتى كلمة واحدة منها. وأقول لك بكامل اليقين بأن إفادتي هذه ستكون أكثر وقعا وتأثيرا من الإفادة القانونية التي اقترحتها، ولن تكون النتيجة التي تخافها، بل ستكون العاقبة خيرا إن شاء الله. ولو افترضنا أن العاقبة لن تكون خيرا في نظر الناس، أي سأنال العقوبة، فلا أبالي بذلك، بل سوف أكون مسرورا عندها لأني لم أعص ربي. يقول لال ديناناث. ثم يقول المولوي فضل الدين: دافع عن قضية حضرته الميرزا بمنتهى الحماس والإخلاص، كما أمره بعد أن كتب حضرته إفادته بسرعة دونما تفكير كثير. ومن عجائب قدرة الله أن صدر الحكم ببراءته بناء على إفادته تلك. لقد أفضى المولوي فضل الدين حالة من الوجد والسرور الروحاني على كل من كان في ذلك المجلس، حين بين تمسكه عليه السلام بالصدق والسداد، واستعداده لقبول كل مصيبة في هذا السبيل بمنتهى الشجاعة والبسالة، حتى إن كل الأغيار المعارضين الجالسين هناك لزموا الصمت. فقال شخص من الحضور للمولوي فضل الدين: فلماذا لا تدخل في زمرة أتباع حضرته؟ قال: إنه أمر شخصي يخصني، ولا أعطيك الحق أن تسألني عنه، غير أني موقن بأن حضرته صادق كامل الصدق، وإني أكن له في قلبي تعظيما كبيرا. وهناك رواية للسيد ماستر نذير حسين بشأن هذه الواقعة نفسها، حيث قال: كان المرحوم المولوي فضل الدين المحامي في المحكمة العليا يكن لسيدنا المسيح الموعود عليه السلام تعظيما كبيرا، وكان يذهب للدفاع عن قضايا حضرته عادة. وقد ذكر لي أنه موقن بأن المسيح الموعود عليه السلام من الصادقين الكمل من الطراز الأول. وعند سؤالي سرد لي قصة لحضرته وقال: ذهبنا بشأن قضية المسيح الموعود عليه السلام مارتن كلارك، ولما قال المدعو عبد الحميد في إفادته إن المسيح الموعود عليه السلام هو من أرسلني لقتل مارتن كلارك، قال المرحوم المولوي فضل الدين المحامي من لاهور للمسيح الموعود عليه السلام بصفته محاميا له: عليك أن تقول في إفادتك في المحكمة إني لا أعرف عبد الحميد، وبعد ذلك سوف أتولى الأمر بنفسي. ويقول المحامي المرحوم: لقد أكدنا لحضرته أنك لو قلت هذا فقط فنجاحك محتم ومؤكد، وإلا فإن براءتك مستحيلة. بعد سماع مقترحاتنا كلها، قال المسيح الموعود عليه السلام: لقد بعثت إلى العالم لإرساء الصدق، ولن أكذب أبدا حتى لو أعدمت. إني أعرف عبد الحميد، وكان يأتي إلى قاديان، وإني لن أنكر ذلك مهما كانت النتيجة. فقال المحامي المرحوم المولوي فضل الدين لحضرته: إن إنقاذ النفس فرض، فإن كنت لا تريد أن تكذب فعليك على الأقل يمكن أن تجيب إجابة لا يتضح منها جليا أنك تعرف هذا الشخص، أي لا تكذب، ولكن عليك أن تقول قولا فيه لف ودوران. فقال حضرته: ما كنت لأفعل ذلك أيضا. إن الله تعالى قد أرسلني إلى الدنيا لأقدم قدوتي للعالم، وإني لست مستعدا لتقديم قدوة سيئة إنقاذا لنفسي. لو هلكنا في سبيل قول الحق لفزنا فوزا عظيما. يقول المرحوم المولوي فضل الدين الذي لم يكن من الأحمديين: فيئسنا تماما. وعند الإدلاء ببيانه في المحكمة أقر حضرته صراحة وقال: إني أعرف عبد الحميد. فأيقنا أن البراءة محالة الآن، ولكن دهشنا برؤية نصرة الله التي حالفته في القضية، وكيف أيد الله مأموره هذا تأييدا عجيبا، فكسب هذه القضية الخطيرة جدا، وثبتت براءته مع الإكرام. لقد قال سيدنا المسيح الموعود عليه السلام:
لقد ذبح أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ولكنهم لم يمتنعوا عن قول الحق. لقد حكموا البلاد حكما منقطع النظير. ماذا كان سبب ذلك؟ كانوا يتحلون بالإخلاص والصدق والوفاء. إن الذين يفكرون في المصالح ملحدون، أما الذين يثقون بالله ويتكلمون لوجه الله فإنهم يعرفون أن نصرة الله آتية، فلا يتصرفون كهؤلاء. إن عباد الله لا يكذبون ولا يمتنعون عن قول الحق. لقد سئلت مثلا: هل تدعي أنك المسيح الموعود؟ فسترون بما أجيب: لا تستقيم الأمور بغير قول الحق والصدق وعزيمة الفتيان. كم من قضية رفعت ضدي، ولكن ماذا كان مصيرها؟ هل بوسع أحد أن يقول بأني خطوت خطوة إلى الوراء خوفا من هذه الأمور؟ إن هذا شرك. إنني مؤمن بأن الله موجود وأنه ينصر عباده المخلصين. أقول والحق أقول: إن الذي يقول لا إله إلا الله بصدق القلب يكون الله معه. إن الإسلام هو الدين الوحيد الذي يولد هذه الصفة الحميدة. وقال عليه السلام: هذا ليس خاصا بك، بل كل من قال هذا بصدق القلب وأيقن بالله تعالى سوف ينجى. وهناك شهادة لهندوسي كان يعرفه عليه السلام منذ طفولته. قال: لقد رأيت ميرزا غلام أحمد منذ صغره. كنت أنا وهو قرينين في العمر، وكنت أزوره دوما، وإني كما أراه الآن متصفا بالشمائل الحميدة، فقد كان متحليا من قبل أيضا بحميد الخصال وطيب العادات. ثم يقول هذا الهندوسي عن حياته عليه السلام: لقد كان صادقا وأمينا وصالحا، وأرى أن برمشور أي الإله قد نزل في صورة حضرة الميرزا على الأرض ويري تجلياته. وكتب ابنه الأكبر ميرزا سلطان أحمد: كان والدي يظل عاكفا على أمور الدين كل حين. كان موضع الثقة الكاملة لأهل البيت، كما كان أهل القرية أيضا يثقون به تماما، حتى إن أقاربه الأباعد الذين كانوا يعادونه عموما كانوا معترفين بصلاحه عليه السلام جدا، حتى إنهم كانوا يقولون عند الخصومات: سوف نقبل ما يقول هذا. كان كل واحد يراه أمينا وصادقا. وقال حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه: كان والد المسيح الموعود عليه السلام قلقا عليه بأنه كيف سيعيش، فلا هو يستطيع تدبير الممتلكات ولا يريد أن يتوظف بوظيفة. وكان هناك أحد السيخ من قرية قريبة، وكان له ولدان، وكانا يزوران جدي. فأخبرني أحدهما أن حضرة الميرزا الكبير يعني جدي قال لي ذات مرة: إنك قرين لغلام أحمد في العمر، فاذهب إليه وقل على سبيل النصح بأنه لا يقدر على تدبير الممتلكات، فليأتني لأجد له وظيفة ما. فذهبت إليه وقلت له: إن والدك يسخط عليك لأنك لا تعمل عملا. هل ستعيش على كسرات خبز أخيك طوال الحياة؟ عندما أرحل ماذا ستفعل؟ إذا وافقت فيمكن أن أوظفك. فقال سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام بعد سماع ذلك: والدي المحترم يخاف علي عبثا. قل له إني قد توظفت عند من كنت أريد. ومع أن جدي كان رجلا ماديا، يقول هذا السيخي حين نقلت له رسالته، أي سيدنا المسيح الموعود عليه السلام، صمت، ثم قال: إذا قال ذلك ابني ميرزا غلام أحمد فقد صدق. يقول حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه: إنني أتذكر جيدا أن السيد والتر السكرتير الوطني لمنظمة YMCA في الهند حين جاء قاديان في 1916 للبحث في الجماعة الأحمدية قد أبدى لي رغبة في لقاء مع صحابي قديم لحضرة مؤسس الجماعة الأحمدية. كان المرحوم منشي أرورا المحترم يوم ذاك مقيما في قاديان، فدبرت للسيد ووتر اللقاء مع منشي المرحوم في المسجد المبارك. فقال له السيد ووتر بعد التعارف والحديث البدائي: أي دليل أقنعك أكثر بصدق جناب الميرزا؟ فقال له المنشي: أنا لست متعلما ومثقفا كثيرا،
ولا أعرف الأدلة العلمية، وإنما أقول إن ما أثر في أكثر هو شخصية حضرته، فلم أرى أكثر منه صدقا وأمانة وإيمانا بالله تعالى، فلم يكن يستطيع من يقابله القول بأنه كاذب. أما أنا فكنت عطشانا لرؤية وجهه ولا أعلم أدلة كثيرة. قال ذلك منشي المحترم، وأصيب باضطراب كبير حنينا إلى المسيح الموعود عليه السلام، ثم أجهش بالبكاء حتى أصابه النحيب. فكان حال السيد ووتر الذي كان يقابله مذهولا لدرجة لو قاطع أحدهم جسده لما وجد فيه قطرة من الدم، وابيض وجهه تماما فصار كالرداء الأبيض المغسول. ثم سجل هذا الحدث في كتابه الحركة الأحمدية بوجه خاص، وكتب أن الذي خلف بصحبته أمثال هؤلاء لا نستطيع أن نقول على الأقل إنه كان خادعا. يقول حضرة ميا رحيم بخش المحترم: قابلت أحمديا اسمه محمد إبراهيم، فتكلمت معه قليلا فاقتنعت بصدق حضرته. ليلا رأيت في الرؤيا أننا الإخوة الأربعة في مغارة ولا نجد المخرج منها، ثم صعدت من ناحية إلى الأعلى فرأيت قطارا يسير على ارتفاع كبير من الأرض، فاحتدت كيف أركبه، ثم رأيت شخصا هناك فقال لي: امسك بالحبل المتدلي من السماء، عندها يمكنك الصعود. رأى هذا المشهد في الرؤيا. صباحا زارني السيد إبراهيم فقصصت عليه رؤياي، ففتح القرآن الكريم وشرح لي مفهوم واعتصموا بحبل الله، فأرسلت رسالة البيعة واستلمت الرد: بيعتك مقبولة وعليك أن تحضر قاديان حتما. هذا الرد استلمته من حضرة المسيح الموعود عليه السلام بخط سكرتير له أو كاتب. فبدأت أتجهز حالا للذهاب إلى قاديان، وحين ركبت القطار إلى بتالة في محطة أمرتسر كان في العربة 2 أو 3 من السيخ من كبار السن، فسألوني أين تذهب، فقلت إلى قاديان، فقالوا: أإلى قاديان الميرزا؟ قلت: نعم، هناك بالذات، أخبروني عنه قليلا. ومع أني كنت قد رأيت الرؤيا قد سألتهم عن سيدنا المسيح الموعود عليه السلام ليطمئن قلبي أكثر، فقالوا إنه مشهور جدا وأعلن أنه إله، فقد قالوا ذلك بحسب عقليتهم، مع أنه عليه السلام كان قد أعلن بتلقي الإلهام من الله تعالى أنه مبعوث للدعوة إلى الله. باختصار قلت لهم بدافع الفضول رغم أنه بايع حضرته: إني أعرف الميرزا، فكان والدي موظفا معه في سيالكوت، وكانا يشربان البنجة وغير ذلك معا. فقد قلت ذلك مزاحا، لأن الإنسان في أول إيمانه يكون ضعيفا. على كل حال، يقول الراوي: إنني قلت لهم إن الميرزا كان يشرب البنجة مع والدي في سيالكوت، فقالوا: كلا، لا تقل هذا، فهو إنسان زاهد ويتصف بأرفع معايير الصدق والأمانة، لدرجة يذكره الناس مثلا في الصدق، حتى إذا صدق أحد في المجتمع عندنا يقول الناس بحق إنه ابن ميرزا غلام مرتضى، فقد صار مثالا في الصدق، فقد ظل يلعب معنا في الطفولة وكان يقرأ علينا كتابا، وكان ابن زعيم، أي كان سيدنا المسيح الموعود عليه السلام نجل زعيم قاديان، فكنا نحترمه، فظل يتغير يوما بعد يوم، فكنا نكرمه لأنه ابن الزعيم، لكنه بدأ يتغير مع مرور الوقت، حتى أتى عليه الزمن قد انعزل فيه في البيت ولم يكن يخرج، أي قد اتخذ المسيح الموعود عليه السلام العزلة في البيت، وفي الداخل ظل يتدرب على السحر. كانوا متوهمين غير ملمين بالدين، فزعموا أن حضرته يتدرب على السحر، فقد سحر الناس على بعد 4 أميال من قاديان في كل الجهات وأقنعهم بصدقه.
فكلما جاءه شخص من أتباع أي دين أثبت له صدقه وبطلان دينه هو، وهو يقول إني أتيت من السماء، فقد قص عليه السيخ هذه الأمور. فسمعت ما قالوا، فلما نزلت في دار الضيافة بقاديان وجدت هناك بضعة شبان، فخطر ببالي أن أختبر هل كان قراري بالإيمان صائبا أم لا. فبدأت أتكلم مع أولئك الشباب بحدة، لكنهم كانوا يعاملونني برفق ويبدون أخلاقا نبيلة رغم سوء خلقي، فكنت أختبر سلوكهم، فكنت أقسو عليهم وكانوا يردون علي بمنتهى اللطف وحسن الخلق. فقلت لهم أريد زيارة المرزا، فقالوا هذا صعب لأنه قد خرج للمشي. فأصابني قلق شديد بعد التجول في قاديان، فأردت بسبب الحر الشديد أن أعود، إذ كان إيمانه ما زال ضعيفا. فوجدت في الطريق عربيا قال لي: يا أخي، قد أتيت قاديان، فلا ترجع دون لقاء حضرته، أي قد أتيت هنا فلا تعد دون لقاء المسيح الموعود عليه السلام. فلن يعود هذا الزمن، فسوف يأتي الناس ولن يجدوا هذا الإنسان، فالفرصة سانحة يجب أن تقابله. لكنني ما باليت به، وقلت لصاحب العربة أن ينطلق سريعا، إذ كنت قد تأذيت من الحر ولم يتيسر لي اللقاء، فقررت العودة. وخلال ذلك رفع الأذان، فقلت في نفسي: ينبغي أن أعود بعد الصلاة. فعدت إلى المسجد، فقابلني العربي نفسه، فقال لي: يا أخي، إنني دعوت لك في السجدة منذ ذلك الوقت أن يمكثك الله تعالى لكي يتسنى لك لقاء حضرته. هذا يدل على عظيم إخلاص ذلك العربي الكريم، إذ كان حين سمع من هذا الرجل أنه ذاهب قال في نفسه أن هناك طريقا وحيدا لإبقائه، وهو أن تخر ساجدا لله. فقال له: أنا منذ ذلك الوقت أدعو لك في السجدة أن تتمكن من رؤية المسيح الموعود عليه السلام قبل العودة. يقول الراوي: ثم رأيت حضرته إذ حضر المجلس فجلس، فكنت أمامه وكنت حليق الرأس والشوارب واللحية تماما. فهذه الظاهرة ليست معاصرة، بل كانت موجودة في محبي الموضة في ذلك العصر أيضا. فجلس حضرته مطأطئ الرأس. قلت في نفسي: لن يحصل لي اليقين الكامل ما لم أرى وجه هذا الرجل، ومع أني كنت قد أرسلت رسالة البيعة، لكن اليقين لم يحصل لي، وهذا ما يتبين من تصرفاته الأخرى. وبعد قليل رفع حضرته وجهه ونظر، فقلت في نفسي: إنه صادق. فحين رأى وجه حضرته صدر من قلبه صوت: إنه صادق وعلى حق. وبعد قليل حين رفع رأسه مرة أخرى قلت: آمنا وصدقنا. وحين نظر حضرته مرة ثالثة صرت له الفداء. ثم أقيمت الصلاة، وبعد أدائها أخذ حضرته يتوجه إلى الداخل، فوقف رجل عند الباب وقال: يا سيدي، ادع لي. فقال: أنت في بيعتي، أما أنا فأدعو حتى لأعدائي. يروي الخليفة نظام الدين قائلا: إني سافرت من سيالكوت إلى شيكاربور في السند طلبا للعمل، وهناك سمعت ضجيجا كبيرا ضد المسيح الموعود عليه السلام، وكان لي أصدقاء في أمرتسر، فتوجهت إليها، وكنت أنوي العودة منها إلى سيالكوت، غير أنه غلبني النوم ففاتني قطاران متجهان إلى سيالكوت. فلما استيقظت وعلمت بفوات القطار، خطر ببالي فجأة أن قرية سيد ميرزا قريبة، وأنه ينبغي لي أن أزوره. فسألت عن موعد قطار بتالا، فأخبرني الناس بأن القطار سيغادر بعد نصف ساعة، فاشتريت تذكرة ووصلت إلى بتالا، ثم مضيت منها مشيا على الأقدام إلى قاديان. وصلت إلى هناك وقت العصر، فالتقيت بالمولوي عبد الكريم رضي الله عنه، الذي كان من سيالكوت أيضا ويعرفني من هناك، ففرح جدا برؤيتي، وصلينا معا صلاة العصر. وفي صباح اليوم التالي أخبر المولوي عبد الكريم حضرة المسيح الموعود عليه السلام بمجيئي، ثم يقول: كانت هناك نافذة تطل عليه من المسجد، وعندها أخذ حضرته عليه السلام مني البيعة
ويقول: إنه لما رأيت وجه حضرته اطمأن قلبي واستقر، وأيقنت أن الدنيا كاذبة، لكن هذا الوجه ليس وجه كاذب، وكان في وجه حضرته جاذبية خاصة، وكان ينبثق منه نور يأسر القلوب. كذلك يروي الحكيم عبد الرحمن: حين بايع والدي وانتقلت إلى المنطقة المعروفة بتشيك رقم 276 التابعة لمكتب بريد في جوجرا بمحافظة لالبور، أخذ يبلغ في تلك المنطقة بكل حماس ونشاط، فعينه الناس إماما لهم. وحين شرع في تعليمهم القرآن الكريم وجاء ذكر وفاة المسيح، أوضح ذلك بيانا شافيا وافيا، فأخذ الناس بالدهشة والعجب. يقول: وكان هناك رجل يدعى وزير الدين، وكان زعيم القرية، فقال له ذات يوم: إنني في حاجة إلى قدر كبيرة، إذ كان الأعيان يعتادون اقتناء هذه القدور الضخمة لإطعام الفقراء والمحتاجين، أو لمناسبات تعقد عند الصناديد. باختصار قال له: نحتاج إلى قدور، وحيث أن قدور جوجراوالا مشهورة بجودتها، فهلم معي لنشتريها من هناك. فقلت له: إن كنت تريد قدرا جيدة فأولى بنا أن نقصد بتالا، فإن قدورها أجود وأفضل. ولما بلغنا بتالا، يقول: قلت لتشودري وزير الدين: هنا على مقروبة منا في قاديان يقيم السيد ميرزا، وقد بايعته وآمنت بصدقه، فأرجو أن تزوره معي. فقال السيد تشودري: أشهد أن هذا الرجل صادق، وذلك لأنني أعرفه من قبل، فقد جمعتنا وإياه وظيفة واحدة في سيالكوت، كنت أنا فيها مسجل أراضٍ، وكان السيد ميرزا يعمل في الديوان. هذا السيد تشودري لما ذهب مع السيد الحكيم لشراء القدر، جرى ذكر المسيح الموعود عليه السلام بينهما، فقال السيد تشودري: لا ريب في صدق السيد ميرزا، فلقد رأيته يعمل في الديوان، لم يأخذ رشوة قط، ولم يكذب قط، وكان ورعا تقيا جدا، ومثل هذا الرجل لا يسعه أن يدعي ادعاء كاذبا، وقد رأيته في شبابه، ولا يكون لمثله ادعاء كاذب. هيا سأرافقك إليه. فذهب السيد تشودري في الحال وبايع. يروي الشيخ ميا فيروز الدين قائلا: كان اسم جدي ميا نظام الدين، وفي الزمن الذي جاء فيه قداسته عليه السلام إلى سيالكوت من أجل عمله الوظيفي، استأجر له جدي منزلا في حي سالو غجر. كان حضرته طلب من جدي صنع خاتم من الذهب وزنه 6 ماشية، وأرسله إلى بيته. وقد جمعت بين حضرته عليه السلام وجدي علاقة وطيدة، وحين أعلن حضرته عليه السلام أنه هو المسيح المهدي، بايعه جدي بعد حين، وقال لسائر أفراد الأسرة: أنا أعرف السيد ميرزا منذ أن كان يعمل هنا موظفا، فبايعوه أمامي، فإن هذا الوجه ليس وجه كذابين. وقال أيضا: في عام 1892 بايع جميع أفراد أسرتنا. يروي ميرزا بشير أحمد هذه الرواية أن المنشي عبد العزيز الأوجلوي قال له: كنت في حدود عام 1890 أعمل مسجل أراضٍ في قرية جغت بور كوليان في مقاطعة كورداسبور. ويقول: وفي عام 1891 بعد بذل الجهد تمكنت من نقل وظيفتي إلى قرية سيكوا في مقاطعة كورداسبور. في ذلك الوقت لم أكن أحمديا، غير أنني كنت قد سمعت عن حضرته عليه السلام، ولم أكن معارضا له، إلا أن المانع الأكبر في البيعة كان أن العلماء جميعهم كانوا معارضين لحضرته. حين انتقلت إلى سيكوا تعرفت على مية جمال الدين وإمام الدين وخير الدين، فأعطوني كتاب حضرته عليه السلام إزالة الأوهام للقراءة، فبدأت قراءته بعد أن دعوت الله تعالى، وما إن أخذت في قراءاته حتى رسخ في قلبي صدق حضرته كالمسمار، وانقشعت عني جميع الشكوك. وبعد أيام قليلة من ذلك ذهبت إلى قاديان مع مية خير الدين، فرأيت حضرته عليه السلام للمرة الأولى قرب الغرفة الدائرية. فلما رأيته قلت لمية خير الدين: إن هذا الوجه ليس وجه كاذب، فبايعته.
وكذلك يروي ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه رواية أخرى عن تشودري سر ظفر الله خان رضي الله عنه، إذ كتب إليه معالي تشودري سر محمد ظفر الله خان: حين رأيت المسيح الموعود عليه السلام للمرة الأولى في لاهور، لم يكن في قلبي آنذاك أي ميل إلى نقد العقائد، وكل ما انطبع في قلبي في تلك اللحظة هو أن هذا الرجل صادق، وأن كل ما يقوله حق، وقد أودع الله تعالى في قلبي حبا عميقا له، وذلك الحب وحده كان الدليل الأساسي على صدق حضرته عليه السلام بالنسبة لي. وعلى الرغم من أنني كنت في ذلك الحين طفلا صغيرا، إلا أنني منذ تلك اللحظة وإلى يومنا هذا لم أحتج في يوم من الأيام إلى أي دليل آخر. وقد تتالت بعد ذلك أحداث متعاقبة كانت سببا في ترسيخ إيماني وتعميقه، غير أنني آمنت بالمسيح الموعود عليه السلام برؤية وجهه المبارك، وذلك الأثر الذي تركه في نفسي لا يزال حتى اليوم أعظم دليل على صدق دعواه. ومن هذا المنطلق أرى أنني أحمدي منذ 3 أيلول سبتمبر عام 1904 يوم رأيت حضرته للمرة الأولى. وبالمثل يروي ميا صدر الدين قائلا: عندما بايعت قلت لوالدي: هل تعلم لماذا تأتي الناس إلى قاديان في عربات الحصان؟ فقال: لا أعلم. فقلت له: لأن السيد ميرزا يقول إنه المسيح الموعود. فقال والدي: لا بد أن يكون ذلك صحيحا، فأنا رأيت هذا الرجل منذ طفولته وهو لا يكذب أبدا. يقول المسيح الموعود عليه السلام: لقد أتم الله حجته عليكم بحيث أقام على دعاوي آلاف الأدلة، ووهب لكم فرصة لتتدبروا في معرفة شخص يدعوكم إلى هذه الدعوة، ولتفكروا في كم الأدلة التي يقدمها. إنكم لعمري لا يمكنكم أن تتهموني بكذب أو افتراء أو خداع حتى في حياتي بينكم قبل هذه الدعوة. فتحسب أن من كان شأنه الكذب والافتراء فلا يستبعد أن يكون قد اختلق هذا الأمر من عنده. فهل منكم من أحد يستطيع أن ينتقد شيئا من شؤون حياتي؟ وذلك فضل الله تعالى أنه أقامني على التقوى منذ نعومة أظافري، وإن في ذلك لآية للمتفكرين. يوصينا المسيح الموعود عليه السلام قائلا: اعلموا أنه حين يحدث الصدق أثره الكامل فإنه يتحول إلى نور يكون هاديا في كل ظلام لمن اختاره. فإنه يتحول إلى نور يكون هاديا في كل ظلام لمن اختاره، ومنقذا له من كل عسر ومشقة. نسأل الله تعالى أن يمنحنا التوفيق لنفهم هذه الحقيقة ونثبت على الصدق، ونعمل دائما وفق أعلى معايير الصدق والاستقامة. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.